أنا ليلى الزيدي، نعمل اختصاص مكياج عرايس ونعمل زاد location تاع les robes de mariée والحضارات، وان شاء الله على قريب باش نشارك في معرض الشرقية زينة العروسة. نفرح بكم برشا وتشرفونا كي تزورونا، وان شاء الله تلقاو عنا الاسوام اللي تساعدكم وتفرحوا بها. مرحبا بكم.